السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متتبعينا من 58 ولاية، مرحبا بكم في قناتكم وصفحتكم ومحلكم أثاث ثقة. خوتنا ولأول مرة اليوم رانا في قاعة العرض رقم 3 اللي دارت لكم أثاث ثقة spécialement ليكم. كما تعرفوا أثاث ثقة مختصة في أي حاجة متعلقة بالأثاث المنزلي، يعني راح نتصيبوا plusieurs modèles في les tables salle à manger، plusieurs modèles في les salons، plusieurs modèles في les chambres à coucher. خاوتنا يعني même الزبون كي راح يجينا المحل راح يصيب راحته باش يختار الموديل اللي يعجبه. خاوتنا les bahuts، les argenteries، قلت لكم اي حاجة راح نصيبوها في محلكم اثاث ثقة. قبل ما نبداو في هذا الفيديو والمحتوى تاعنا تاع اليوم، نقول لكم abonnez معنا في la chaîne YouTube وزيدوا فعلوا زر الجرس باش يلحقكم كل الجديد. خاوتنا والناس اللي راهم معنا في اليوتيوب وما راهوش معنا في الفيسبوك نقول لهم يلتحقوا خاوتنا، رانا ندير لكم محتويات بزاف بزاف شابين. خاوتنا le salon تاع اليوم هو صالون معروف في محل اثاث ثقة، و les clients تاع اثاث ثقة اللي استفادوا منه قالوا تبارك الله في هذا le salon. هو le salon Lion الغني عن التعريف خوتنا، كما قلت لكم اللي مخدوم كامل في ال sept places. الخدمة تاعو متقونه خوتنا، الخدمة تاعو bien bien finie. ونزيد نقول لكم وناكد لكم باللي هذا le salon، يعني اي صالون على كل حال متواجد في محل اثاث ثقة، هو salon original. واش معناتها salon original؟ يعني toujours نخدموه ب la matière première، يعني كي نقولوا la matière première من ناحية tissu، من ناحية le bois، من ناحية la densité، toujours ب la matière première. نبداو لكم الشرح تاع هاد le salon خوتنا. كيما راكم تشوفوا ال une place تاعو راهي بزاف شابه متحوفه، les pieds و les accoudoirs و les socles راهم كامل en bois hêtre. القاعدة تاعو راهي في ال D30 خوتنا، حاجة ما شاء الله. نقدر نوصف لكم la couleur، نقدر نوصف لكم le bois، نقدر نوصف لكم ال tissu، بصح القاعدة ما نقدرش نوصفها لكم شحال مريحه خوتنا، وعن تجربه راني نتكلم. هاد le salon راكم تشوفوا فيه la finition avant arrière خوتنا، ال tissu تاعو راهو في ال antitache، حاجة من النوع الرفيع خوتنا كيما راكم تشوفوا، حاجة ما شاء الله. deux places تاعو راهي ثانيك متحوفه ما شاء الله، درنا لكم هاد les jetés بزاف شابين. la couleur تاعو راهي في ال silver خوتنا، يعني في الفضي، وراهي بال bleu gauloise، خدمة ما شاء الله. وراهو هاد le salon راني نقول لكم نعاود لكم راهو démontable خاوتنا، الظهر تاعو راهو démontable. دوك نوري لكم في الصورة خاوتنا، شوفوا الله يبارك على جال ال nettoyage باش يسهل لكم ال nettoyage، حاجة ما شاء الله. شوفوا الله يبارك بالسكراج، حاجة ما شاء الله. نزيدو نروح نشوفوا ال trois places تاعو كيف كيف خوتنا. ال trois places تاعو تقدر ترفد حتى ال quatre personnes، دقه في التصميم خوتنا، la finition في الخياطة حاجة من النوع الرفيع، les couleurs bien خوتنا تكاسيو مع بعضهم. هذا هو le salon Lion، نتمنى يكون نال الاعجاب تاعكم، واللي راه بسعر بزاف شباب 16 مليون 800 واصل حتى للدار خوتنا. ونعاود نذكركم بلي هذا le salon راهو original، حاجة ما شاء الله. هذه هي اثاث ثقة اللي بكم متالقه، اثاث ثقة الحلم يصبح حقيقة، اثاث ثقة جوده تستحق الثقة. انا اش بقى نقول لكم اخر كلام، سلام.